السلام عليكم. سيد حسن. سيدي محمد. الله يعطيك الخير والسي حسن. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا اش عندنا السي محمد؟ le linge جديد، شي حاجة جديدة في السوق. اخر الاخبار. اخر. يعني جلابه ديال العيد ديال ان شاء الله ديال رمضان، يعني التوب ديالو كما كتشوفوا راه هو demi، ماشي كما هادو باش تفهموا، هذا le laine 100% laine مليح، واللي زوين فيه داخل فيه شوية ديال ال viscose ما كيتكمش، واللي زوين فيه ثاني هو تلبس العام كامل، يعني demi-saison، تلبس في الصيف، الصيف كيكون بارد والشتوى كيكون يعني سخون. هادو pièces ديالو هو هذا، deux pièces ديالو راه هو هذا كما كتشوفوا هانتوما. التوب تبارك الله كيجي محرحر، شوف شوف اللهم بارك، شوف التوب كي كيبان. كاين مع ديال ال brillant. فيه شوية ديال ال brillant وزوين و qualité، شوف والمليح. ها التحتاني، ها الفوقاني ديالو، هذا المزوق. هانتوما ما عجبكمش هكا ممكن مثلا دير هذا الفوق السي محمد وهذا لتحت، ولا تاخذ، المهم كيتباعوا deux pièces، تخيطي انت وحده وواحد cadeau. ها اللوينات. تبارك الله اللوينات كما كتشوفوا، اللون يستيك في اللون. ها انتم كاين ال bleu ciel، كاين ال bleu ciel، كاين هذا الكاشيري، كاين الزيتي، كاين هذا الصفر مفتوح، كاين هذا الموف، كاين هذا سميتو هذا vert canard، كاين هذا الترابي، كاين الكرونه. تبارك الله واحد شوف الكرونه واه. كيدير. با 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 بهاد الكرونه السي محمد كي داير. والثوب شوف، ما تسمحوا لي على الثوب، الثوب qualité بمعنى الكلمه، فن، le laine 100% مليح مليح بزاف. الناس اللي خداوه راه تبارك الله ما فيها باس يدير واحد التعليق يقولوا شهادة حق راه مليح. شوف الكحل ديالو، كحل السي محمد كي داير الكحل. واه foncé. الكحل غر، يعني واخا صراحة الكاميرا كتعطيكم واحد اللون يعني بحال الا قلتي كاشف شويه، هذا سبحان الله العظيم راه كحل foncé بمعنى الكلمه. شوف تبارك الله، شوف هذا بيج مفتوح، هذا شي عروسه ولا شي عمره، الناس ديال العمرة ها اللي تاخذوا deux pièces، خيطي وحده لراسك وحده cadeau. الا جاب الله جاك deux pièces قاصح شويه، المهم راه كيتباع هكا deux pièces. كاين هذا الزيتي هذا حتى هو مليح qualité مليح. كاين هذا ال saumon هذا يعني ال saumon. ال saumon. شوف البريك، شوف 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 واحد البريك السي محمد اللهم بارك، شوف. هذا ال pistache بحال شوف. صبي. راه كاين واحد الصفر حتى هو تماك زوين محلول تماك السي محمد، راه داك الصفر. شو اللوينات، ها بقاو معنا يعني ركزوا. شوف الا عجباتو شي حاجة تواصل معايا 06 67 54 48 25. انت السياسه. شوف واحد الصفر، شوف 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 اللهم بارك، شوف هاد الصفر كي داير. شوف هذا jaune poussin، شوف الصفر. هادو pièces كما قلت لكم ممكن دير هذا لتحت وهذا الفوق ولا العكس. هاد الثوب راه خفيف وزوين، يعني جلابه العيد اخر دابا الاخبار هو deux pièces، يعني اللي كاين دابا في السوق هو deux pièces، ولكن deux pièces راه فيه وفيه. هادي راه كنقول لكم deux pièces ال qualité، deux pièces صبن ورد، deux pièces اللي ما كايناش بزاف، اللي شي حاجة قليله شويه، يعني deux pièces اللي مليحة بزاف. وكاين كما قلت لكم التوصيل لجميع مناطق ديال المغرب. مرحبا بكم، تواصلوا معايا في الواتساب راه كلشي يوصلكم ان شاء الله. النمرة 06 67 54 48 25. حنا كاينين في إنزكان، ولكن كاين التوصيل لجميع مناطق ديال المغرب. تبارك الله انتم اللون، ها شوف شوف اللهم بارك. عجبتو شي حاجة يسكرينيها، اللي عجبتو شي حاجة يسكرينيها، راه اللون يستيك في اللون اللهم بارك، ما تزقلوا الفرصه.